السمك الطائر؟ تراجعا، سأستعيده. أخذت الأسماك الطائرة كتاب الأستاذ. سنلحق بها. ها هو ذا الكتاب. إنني أراه. نكاد نلحق بها يا صديقي، لا يمكنها الهرب منا الآن. قد نواجه مشكلة في اللحاق بها. حين تريد الأسماك الطائرة الهرب تقفز خارج الماء. انظرا هناك، إنها تبتعد كثيرا. لن نمسك بها أبدا. هناك سمكة لم تهرب. علي أن أهرب. لا أستطيع، لا يمكنني ذلك. هل أنت بخير؟ لا، انتهيت. أنا من الأسماك الطائرة ولا يمكنني الطيران. أرجوكم لا تأكلوني. لا تخف، لا نريد أن نؤذيك. زعنفة ذيلي اصطدمت ببعض الصخور، إنها تؤلمني كثيرا. نعرف من يستطيع مساعدتك. لما لا تأتي معنا إلى الأوكتوبود؟ لكن سيدي، أنسيت كتاب الأستاذ؟ صحيح، وعلينا أن نجد تلك الأسماك معا. حسناً، لكن أولاً سنساعد صديقنا. سنأخذه معنا إلى الأوكتوبود. كوازي، أطلق جهاز الإنذار. أوكتونوتس، هيا إلى البوابة. إيسو، أحضرنا سمكة مصابة لتساعدها. حاضر سيدي. مهمتي مساعدة كل مصاب. أخبرني ما مشكلتك؟ ذيلي يؤلمني كثيرا. تحتاج إلى ضماد. بما تشعر؟ أشعر بتحسن. يجب أن ترتاح هنا قبل أن تعود للسباحة. حسناً، سأنفذ ذلك. سيدي، سيتمكن المصاب من الطيران في وقت قياسي. السمك الطائر؟ لا شك في أن هذا هو الشيء المميز الذي رآه جدي. سأضيف ذلك إلى الكتاب الآن. أخبره. لا، بل أنت. يا أستاذ، لقد أضعنا الكتاب. أضعتم الكتاب؟ لكن كيف؟ خرج سرب كبير من الأسماك الطائرة من الماء وأخذ الكتاب، وهربت جميعا قبل أن نلحق بها. يا إلهي، فهمت. لقد ضاع. لكنني سأعيده إليك، فقد وعدتك بالحفاظ عليه.